10 سنوات من الفقر والتهميش كانت كافية ليضرب المغاربة عش الإخوان المسلمين في البرلمان بنيزك الصناديق الانتخابية لدفعهم خارج السلطة في المغرب. الحملة الشاقة لإزاحة حزب العدالة والتنمية بدأت بيد السياسي المخضرم صديق الملك عزيز أخنوش وحزبه التجمع الوطني للأحرار، وانتهت بأيادي وأصوات المغاربة الذين لم يكتفوا بإنهاء احتكار الإخوان للأغلبية البرلمانية منذ 2011، بل أنزلوا بهم هزيمة مزلزلة لم يعرفها الإخوان في المغرب منذ مشاركة حزب العدالة بأول انتخابات برلمانية عام 1997، قبل أن يحقق بعدها نتائج تصاعدية إلى أن وصل إلى رئاسة الحكومة. لكن اليوم ما عاد شبيها بالأمس، فحزب العدالة والتنمية الذي يصف المغاربة أيام حكمه بالسنين العجاف أصبح اليوم منبوذا على حد وصف الصحف المغربية، بعد أن كاد الإخوان يجرون البلاد لكارثة كبرى أجبرت الملك محمد السادس على التدخل من خلال المؤسسة الملكية للجم حدة الفقر والفاقة والعوز التي استشرت بالبلاد. فكانت المفاجأة الكبرى بالهزيمة النكراء للإخوان المسلمين بإعلان تصدر حزب التجمع الوطني للأحرار نتائج الانتخابات البرلمانية بالمملكة. فالتجمع الذي حل بالمركز الرابع بآخر انتخابات برلمانية شهدها المغرب في 2016 عاد اليوم ليحصد 97 مقعدا ويأخذ الأغلبية، فيما حل حزب الأصالة والمعاصرة ثانيا ب82 مقعدا، ثم حزب الاستقلال ثالثا ب78 مقعدا، بينما حصد حزب الاتحاد الاشتراكي للقوات الشعبية 35 مقعدا، تلاه حزب الحركة الشعبية ب26 مقعدا، كما حصل حزب التقدم والاشتراكية على 20 مقعدا، وكانت حصة الاتحاد الدستوري 13 مقعدا. أما متذيل القائمة فكان حزب العدالة والتنمية ب12 مقعدا فقط، ليخسر 90% من مقاعد البرلمان التي ظل محتفظا بها لسنوات طويلة. الأرقام الصادمة التي لطم بها المغاربة الإخوان لم تتوقف عند هذا الحد، بل تعدتها لخسارة العدالة والتنمية جل مقاعده البرلمانية في العاصمة الاقتصادية للمملكة الدار البيضاء، كما كانت الصفعة الموجعة بخسارة عبد العزيز العماري عمدة مدينة الدار البيضاء منطقة عين الشق عقب فشله في المحافظة على مقعده النيابي. أمين عام حزب العدالة والتنمية ورئيس الحكومة المغربية المنتهية ولايته سعد الدين العثماني عجز أيضا عن الفوز بدائرة المحيط بالرباط بعد احتلاله المركز الخامس، ليقدم أخنوش رئيس حزب التجمع الوطني للأحرار نفسه كداهية سياسية وعقلية اقتصادية كبيرة بعد أن قاد المغاربة للإطاحة بالإخوان واقترابه من رئاسة الحكومة المغربية. فكيف وضع أخنوش خطته ونفذها للإطاحة بحزب العدالة والتنمية؟ منذ 5 أعوام بدأ أخنوش بإعادة بناء الحزب بشكل جذري ونشر نفوذه في جميع أنحاء البلاد عبر طرح خطط اقتصادية مدعومة من ملك البلاد الصديق الشخصي لأخنوش، قبل أن تتضح نوايا أخنوش بالإطاحة بالإسلاميين في المغرب عندما بدأ حملة تواصل مباشرة مع المواطنين قبل عامين من الانتخابات، التي دخلها على رأس حزب التجمع الوطني للأحرار رافعا شعار تستاهل ما أحسن، وهي عبارة بالدارجة المغربية تعني تستحق الأفضل، في إشارة لفشل الإخوان، حيث تمحور البرنامج الانتخابي للتجمع حول توفير الحماية الاجتماعية والصحية للمواطنين من خلال دعم الفئات الهشة وتطوير قطاع الصحة، وإيلاء التعليم أهمية كبرى عبر توجيه ميزانيات ضخمة تضمن تحسن وضعية الأساتذة، مع التعهد باتخاذ 100 إجراء جذري على الأقل لمعالجة الأزمات التي تسبب فيها حزب العدالة والتنمية
بعد أن فشل الإخوان الذين قدموا وعودا كبيرة انتهت بسيطرة رجال أعمالهم المقربين على مفاصل الاقتصاد، ما أتاح لأخنوش تقديم خطط واستراتيجيات حكومية تفصيلية تركز على 5 نقاط، بينها إحداث مدخول الكرامة لفائدة المسنين، ما يضمن دخلا شهريا لهم مع تأمين صحي مجاني، مع فتح باب الحق في المعاش لكل العاملين، إضافة لتعميم التغطية الصحية على جميع المغاربة. كما تتسع هذه الخطة لتشمل الذين يعانون وضعية إعاقة عبر التغطية الصحية المجانية والوقاية والكشف المبكر وتوفير مساعدين مختصين. كما قدم التجمع خطة لدعم الأسر بدفع مبالغ شهرية للأطفال، شريطة مواصلة الانخراط في النظام التعليمي، إضافة إلى منحة لكل أسرة ترزق بمولود جديد. ولم يغفل أخنوش عن طرح خطط تشجيع المقاولين الشبان ومحاربة البطالة، إلى جانب تعزيز الصناعة المحلية وتقوية العلامات المصنوعة في المغرب. صديق الملك ومنقذ المغاربة. يبدو أن خطط عزيز أخنوش على رأس حزب التجمع الوطني للأحرار لم تعد تقدمه كمليونير وصديق مقرب من ملك المغرب محمد السادس فقط، بل كمنقذ للمغاربة قد يعيد إليهم بعضا من البحبوحة الاقتصادية التي افتقدوها، خاصة مع السيرة الذاتية التي قد ترفع ثقة المغاربة بالرجل الذي خاض حياة مهنية متشعبة جمعت بين السياسة والاقتصاد والعمل الأكاديمي. فالرجل الذي ترعرع في واحدة من المناطق الأمازيغية الصغيرة وسط المغرب يملك اليوم ثروة تقدر بالملايين، تجعله بحسب بعض الآراء عصيا على الفساد، كما أن خلفيته العلمية أتت عن مسار أكاديمي حافل قبل توليه أي منصب حكومي، إذ بدأ بحصوله على شهادة عليا في التسيير الإداري من جامعة شيربروك الكندية عام 1986، وعند عودته إلى المغرب تولى قيادة مجموعة أكوا التي تسيطر على عشرات الشركات المتخصصة في توزيع البنزين والاتصالات والخدمات، كما شغل مناصب علمية وفكرية عدة، أهمها عضوية خلية التفكير التي أسسها الملك الحسن الثاني سنة 1999 والمعروفة بمجموعة 14. ومع حلول عام 2003 دخل أخنوش مجال العمل العام عندما انتخب رئيسا لمجلس جهة سوس ماسا درعا قبل أن يعين وزيرا للفلاحة عام 2007، وقد أقدم على الاستقالة من رئاسة جميع الشركات التي يملكها بمجرد توليه منصبه الوزاري، بهدف تجنب أي تضارب في المصالح بين مهامه الوزارية وعمله الخاص. وعلى مدار حوالي 14 عاما شغل فيها أخنوش مهاما وزارية متعددة، لم يتقاضى أخنوش أي تعويض أو راتب من خزينة الدولة المغربية، إذ لطالما أعلن أنه يتكفل من ماله الخاص حتى بمصاريف تنقلاته الوزارية، إضافة لتكاليف تنقلات مساعديه وفريقه الوزاري بهدف عدم ضغط الميزانية. وفي عام 2016 انتخب أخنوش بالأغلبية رئيسا لحزب التجمع الوطني للأحرار خلفا لسلفه صلاح الدين مزوار، قبل أن يستطيع اليوم بالاقتراب مع حزبه من رئاسة حكومة المغرب والإطاحة بالإخوان. وأنت برأيك هل تستطيع وصفات عطارة أخنوش وحزبه إصلاح ما أفسدته سنوات الإخوان؟ أكثر من 2 مليون مغربي ومغربيات لأول مرة في الأوائل